بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس 20 من الأخصائي الاجتماعي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الإخوة الكرام، اليوم إن شاء الله عز وجل نسوق إليكم بعض الأذكار النبوية الشريفة. عن حذيفة بن اليمان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن ينام قال: اللهم باسمك أموت وأحيا. وإذا استيقظ قال: الحمد لله الذي أحيا نفسي بعدما أماتها وإليه النشور. قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: إذا فزع أحدكم في النوم فليقل: أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون، فإنها لن تضره. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة فادعوا. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا حزن وأصابه غم قال: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أيها الإخوة الكرام، ينبغي للمسلم أن يكون كثير الذكر والدعاء دائم الصلة مع الله تعالى، لأن الذكر والدعاء يزيل ما على القلوب من صدأ الغفلة عن ذكر الله عز وجل، وسبب في الطمأنينة والسكينة والأمان وتحقيق رجاء العبد من الله سبحانه وتعالى. قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض، بسيرته نحيا ونسعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.